الحكم الدولي، ويساعده ايضا مساعد اول ابراهيم رحيمي ومهدي راشد مساعد ثاني اذا خط الان وسط الملعب لمصلحة نادي الوحدة. الان عبد المعين الجرشي يرفع كرة عكسية داخل منطقة جزاء نادي الاتحاد، محاولة من هشام انتهت في ملعب 22 مايو هناك في مدينة إب والتي أنت حيم. الآن الكرة لمصلحة الاتحاد وسط الملعب، لكن تتخزلت مع نادي الوحدة وأحمد علوسي. الكرة تجاه الجرشي هناك في اليمين، يحاول فيها الجرشي يتقدم لكن الحكم يقول ما فيش حاجة. الذي أتى محمد شبانة الذي قال إنه شبانة هذا المدرب الذي قال قبل اللقاء في تصريح لقناة معين انه سعيدا جدا بان يكون متواجد في جمهورية اليمن الحبيب، وقال انه سيعمل بكل مجهود مع نادي الاتي من اجل اخراجه من الازمة التي توضع عليه. هنا رمية تماس الماثيو يلعبها تجاه الجرشي، الساحر هناك في الخط الايمن لنادي الوحدة. ما زالت الكرة معاه، يبحث عن زميل اتجاه اللاعب الاخر المشرقي طارق صاحب الهدف صاحب الجول صاحب المهارة صاحب التسديدة. تعود الآن لمصلحة الجرشي عبد المعين، ما زالت الكرة معاه داخل منطقة الجزاء، هذه خطيرة يا ناس، لكن سالم عوض وعادت إلى أقدام اللاعب الجيراني الذي مصلحة الوحدة لمصلحة اللاعب عمر صالحو. الجرشي معها الكرة، ينقل كرة اتجاه عمر صالحو، هيثم الأصبحي معاه الكرة إلى الجرشي بلمسة سليمة مرة ثانية. هيثم الأصبحي، يا سلام على اللمسات، يا سلام على هدفين دون مقابل. يحاول اليوم التعويض هناك في ملعب 22 مايو. خلونا مع تعويض الوحدة الآن مع الجرشي، ما زالت الكرة معاه، يحاول يعدي لكن امتلاك الكرة كثيرا ربما يعيق في التحرك والانفرادي واللعب الجماعي افضل داخل ارضية الملعب، وخاصة وان اللاعب الجرشي المتقدم من خط الدفاع ربما يفتقد كرة هناك في مقدمة نادي الاتحاد، وبعد ذلك تعد مرتدة ويستفيد نادي الاتحاد من تقدم اللاعب عبد المعين الجرشي. الان الكرة الى خارج ارضية الملعب، رمية تماس لمصلحة نادي الاتي. الان تماس لمصلحة الاتي، حكيم كيلاني معها الكرة، ينقل كرة اتجاه اللاعب الاخر هناك في الخط الشمال لمصلحة الاتحاد امام ماجد. الان ما زالت الكرة معاه، يحاول فيها عصام الورافي بلمسة الساحرة، يحاول فيها خالد العرومي بنقلة سليمة، يا سلام على الراسية المهندس عصام، لكن هذه الكرة مع جونيور، ينقل كرة خطيرة والهدف. يا الهي ما الذي يحدث؟ بعد ذلك الحكم يشير الى خطأ وربما اوفسايد على اللاعب المتواجد في المقدمة اللاعب ماجد الجراني. هذا هو حكم اللقاء علي جوف يتكلم مع اللاعب سالم عوض في حوار وينذر بالشفاي. هذه الإعادة عز المشاهد، جونيور حاول الكرة وعكس الكرة اتجاه ماجد، ولكن بعد ذلك هذا الإعادة. لاحظ تمرير الكرة والله للاستديو راي، خلونا نترك هذه الكرة إلى الاستديو، وخطأ وضربة حرة غير مباشرة لمصلحة نادي الوحدة. يلعبها طويلة من سالم عوض، تتخلص الآن وسط الملعب سليمان الكتحي، يلعب الكرة وسط الملعب الآن اتجاه حكيم كيلاني، عصام الورافي اتجاه ماجد ما زالت الكرة معاه، لكن بعد ذلك شيهو، وبعد ذلك عبد المعين الماضية بعد الاحتكاك مع اللاعب ماجد الجراني، وسجل هدف التعديل لمصلحة الاتي دقيقة 21 من يحاول، يا سلام عليك، جميلة اتجاه اللاعب الجرشي. عبد المعين يحاول يلعب الكرة، ممكن يتقدم عند المهارة، يا سلام، لكن بعد ذلك سال في احضان الحارس وعلاج خارج ارضية الملعب. سلامات يا جونيور، والعودة الى ارضية. يا ولد يا طارق يا مشرقي، جميلة عبد المعين داخل منطقة الجزاء، بعد ذلك يخلص الكرة مالك الجبري. تعود الآن اتجاه اللاعب الجرشي الآن عبد المعين ممكن يعكس كرة، يفضل المراوغة، يعطي الأولوية. هيشام بالرقم 12، الجرشي بالرقم 5، ما زالت الكرة معاه، يحاول يبحث عن زميل عن صديق، ما زالت يحاول يعدي، ممكن يعدي من العماري، تسديده يا الله. الجرشي يجرش نعم، ويسجل الهدف الثاني لمصلحة الزعيم المدافع. تحركت يا جرشي، نعم، وهنا سجدة الشكر، نعم والله لاعب. يا سامي نعاش، أين أنت اليوم؟
يا سامي نعاش. نعم، هنا الهدف الثاني يا اعزائي المشاهدين، متابعي قناة معين. هنا الزريقي بالتصفيق، هذه اعادة الجرشي. لاحظ يا عزيزي يا مشاهد، يا الله، ايه التسديدة، ايه المهارة، بيحرك بالقدم. نعم، بالهدف الثاني يسجل عبد المعين الجرشي هدف ثاني. عمر صالح يلعب اتجاه صاحب الهدف الثاني، صاحب التسديدة القاتلة كانت قوية. هذا الهدف الذي ستكون له كلمة في الاستوديو مع الزملاء.